هذا هو l'hôtel خوتي اللي رانا كاريين فيه من برا باه تشوفوه يعني وتشوفوا الموقع تاعو بالضبط. اسمه فندق الشمس. الغرفة فيه راه يدير 300 دينار تونسية. راه متواجد هنا في العاصمة الليبية طرابلس. هنا خوتي دفعنا تكاليف الفندق المقدرة ب 120 دينار ليبية لشخصين، أي الشخص الواحد 300 دينار جزائري. لكم الغرفة تاع الفندق من داخل، هاي ارواحوا معنا تشوفوها خوتي. عندكم هنا الخزانة خوتي وين تحطوا الحوايج تاعكم كما راكم تشوفوا. عندكم هنايا التلفاز، عندكم هنايا تين كذلك ثلاجه عفوا خوتي وين تحطوا المأكولات تاعكم هنا، وهذه يعني نادرا ما تلقوها في الاوتيلات الاخرى. عندكم هنايا خوتي هذه المرآة، عندكم هنا الصابون، عندكم السجادة خوتي باه تصليو. يعني والله فندق ولا اروع. يعني هناك عندكم هنا ثاني ال climatiseur خوتي. وشوفوا خوتي نشوفوا مع بعض الدوش كذلك، الله يبارك. شوفوا خوتي الدوش، النظافة. هذا هو ثاني الطواليت هنا وين تحطوا الحوايج تاعكم. هنا خوتي même هنا البليغة كاينه يمدوها لكم هما. وهنايا ثاني الدوش خوتي كما راكم تشوفوا. دوك نروحوا للاطلاله خوتي، الاطلاله تاع الفندق على العاصمة الليبية طرابلس. هذه الاطلاله خوتي كما راكم تشوفوا على مدينة طرابلس، يعني اروع اطلالة ممكن تشوفوها في حياتكم. سعر الفندق خوتي بالدينار الجزائري راه يدير 300 دينار جزائري، يعني يعتبر من اروع وانظف وارخص الفنادق في طرابلس. ومرحبا بالجميع في ليبيا. مرحبا بكم في فندق الشمس. هيك الخلاصة. هاو خوتي même الفندق فيه المصعد خوتي، هاو كي تحبوا تطلعوا فالفندق كذلك مزود بالمصعد، يعني حتى كي تطلعوا وتهبطوا ما تتعبوش، تطلعوا وتهبطوا مرتاحين. يعني والله هذا الفندق كما قلت من اروع الفنادق في مدينة طرابلس الليبية واكثرها راحة ونظافة. مرحبا بكم في ليبيا. الفندق كذلك خوتي فيه وجبة فطور الصباح كما راكم تشوفوا، عطونا كاس حليب وحبة كرواسو وحبة جبن وشوية زبدة وشوية مربى خوتي، والله ما شاء الله.